حياكم الله متابعينا. هذا نبدي بالعروض الجديدة. هاي ام الثلاث ابواب، صبغ حراري، رجل تصير من جوا، القبغات مالتها الفوق ضد الكسر، كله متروس خشب. هذا عندك النقشة، هاي الشريط، النرمادة الشريطية، كل باب داخلها طبقة تصير. صبغ هذا عادي تمسحب مي، هذا الصبغ الحراري الكريستالة. هاي سعرها البوفية 150,000، قياساتها ارتفاع متر، العرض 130، النزال مالتها 60 standard. نجي للعرض الثاني اللي هو اكثر صارت حجوزات عليه، اللي هو ابو البابتين ابو المتر، قياساتها متر، العرض مالتها متر، ارتفاع متر، النزال 60 سنتيم. هاي تطلع ب100,000، صبغ حراري كريستالة، تمسح بمي، مو يم الموضوع اساسا، وكل داخلها تكون طبقة قوية طبعا، وذني ضد الكسر. شغل عراقي طبعا. للاستفسار الرقم اسفل الفيديو، تقدر تحجز. هاي ام البابتين تطلع ب100,000، هاي تطلع ب150,000. اللي خلص الحجز يقدر يحجز من هسه، لكن اللي راسلني على الحجز ويخلص لا يعاتبني، ينتظر على وجبات الجديدة، لان اكو حجوزات عندنا. فالرقم اسفل الفيديو تقدر تحجز، وكل الهلا بيكم.